خوت السلام عليكم. بالنسبة للناس اللي تيسولوا على النقاط، راه من حقك تاخذ النقاط. غنوريكم دابا الطريقة كيفاش تاخذوه. تجي للميني، الا كنتي لعبتي وخسرتي ومداخل ب code promo، وهنايا هانتوما قدامكم ندخلوا الدرهم ولا الدولار، ها هو 0 درهم. هنايا غناخذوا النقاط وغادي نلعبوا بهم بطريقة سهلة. تجيو للميني هنايا، كليكيو على الميني، تنجيو autre، تكيو عليها، تنجيو للبرومو. هاي برومو. ملي تنجيو للبرومو، هاد النقاط راه تيكونوا zéro، راه تكليكيتي عليهم demande de cashback، تنكليكيو demande de cashback، راه تيطلعوا لك هاد النقاط. دابا الطريقة كيفاش تلعب بهم، تجي ل paris simple، عقلوا الدراري، paris simple، تنكليكيو عليها. هنا تتختار شحال من نقطة تلعب بها، راه ابتداء من 50. شي اللي عطاوك 50 نقطة راه يعطيوك، راه يمكن لك تلعب بها. حنا نديرو ال montant كامل نلعبو به، هذا اللي هو 6460، راه دوز على 6450، حقاش ب50 تدوز. نلعبو بها كاملة وتشوفو طريقة اللعب. وتيقولك تلعب ماتش يكون 1.80 الفوق. طريقة سهلة اخوت، راه ما كنتيش داخل ب code promo راه ما يعطيوكش هاد النقاط. 6450، حنا قربنا، صافي هاي 6450. دابا تنكليكيو على هادي pay for 6450. بغيتي تلعب بقل وتفرقهم راه ممكن، نفس الطريقة. تنكليكيو على هاد الخضرة هادي، صافي راه تكوباو. دابا نمشيو نختارو شي ماتش كيف ما كان يكون فايت غير 1.80. واخا على سبيل المثال مثلا هاد الماتش هذا ديال رومانيا غادي نلعبوه. نشوفو شي لعبة اللي توالمنا، ما يتماركاوش هنايا 10 الكورنيات. نشوفو، لا لا، نختارو شي ماتش واحد اخر، نقلبو على هنايا في ال live، نشوفو هذا اللي رابح ب2-0. نديرو نكليكيو على هادي، ها هي مواه ما يتماركاوش، بحال ما يتماركاوش 5. نكليكيو هنا، ما تجيش ال mise، تجي ال code promo، ها هي code promo، تتكليكي على code promo وعاد تلقى هذاك تكوبا، ها هو تكوبا، تدير عا coller هنايا. ها ملي درنا هذيك الخضرة ها تكوبا، تدير هنا paris، تتكليكي paris، ها هو داز الماتش، ها هو داز. غتلقاه في ال history هنايا بحال لعبتي بالفلوس. ها انت هي راه normalement هادوك النقاط اللي عطاوني راه 790 درهم وضروري خصك تلعب بها. انا دابا الا ربحت عيطوني 1482 درهم، يعني من والو كان عندي zéro، لعبت ماتشات وخسرت، راه ممكن تستافد من هاد النقاط. وهادوك النقاط على حسب، راه ماشي عطاوني انا 6400 انت تعيطوك 6400، راه ابتداء من 50 على حسب شحال خسرتي. الا خسرتي شوية راه يعطيوك شوية، خسرتي بزاف راه تعطيو بزاف. المهم هذا هو الشرح الخوت، abonner، شي commentaire ومرحبا.